او لعب الاسبوع هادو ملاح يا اخو. اندريك داروا له وتشو، والله لا داروا له وتشو. 17 سنة يا حبيبي. اي اي ايوب الله يحفظك. كل joueur دخل فيه زوج خطرات. قال لك يحيى كل joueur دخل فيه زوج خطرات، ومن بعد كي تجي تلف annuler، من بعد نلف. هاي خلاص هاكا كيما انا دوك، انا تاني يا دوك انا طاح لي هنا اندريك، فاهم؟ طاح لي اندريك، بعد يطيح لي كافو ولا باينة هادي. هاي نسيو الثغرة هنايا. انا حاب انايا اندريك، يا وحده زوج، ايوا اما تجي تفتح annuler وما تفتح، يطيح لك هالاند. même هالاند يساعدني يا اخو. يا حي يا حي، هنا تعرفوا زهري كي داير. واه واه صاحبي، اوه بابا يحيى يا جدك، يا صدقت تغرى صدقت كيما ضريتيني في صحتي كونامي العقوبة. اوه لا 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 لا، 86 finish يا جدك. اندريك مرحبا بك يا اخو، لا باسك مليح. 17 سنة تكبر معانا يا اخو. ايه 17 سنة برك عندك ما تجوز معنا، عندك تربى في عزك. يا خالتي اندريك هذا صغير، لازم نروحوا له غير بالعقل يا اخو. روح افتح الاخرى، ما نفتح هذوك، نفتح هذه يا خالتي. ايش درت لنا كونامي؟ ليك ليك، يرحم بابك يرحم بابك. دوك قول لي شكون حيسبيني على هادو يا شكون حيسبيني على هادو؟ شكون يا شكون حيسبيني على هادو يا فسدمي على جال هادوما؟ وا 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 كارلوس 103 101. ما شكون حبينا هنا يا سيدي؟ يا دانيلسون إيه انا واش خصني؟ انا خصني سي واش خصني انايا؟ روبرتو كارلوس. هاي غا زعما نسيو الثغرة في روبرتو كارلوس خاوتي. خلاص هاي راه نسيو روبرتو كارلوس. هاي راح واحد زوج، من بعد خرج طب طب. يلا عندي زوج فتحات، ها والله عندي زوج فتحات. الثغرة ما تمشيش مع ال Epic يا هاكا والو. كاين 17 فتحة مجانية، كاين 17. شكون هذا؟ باه يا جدا باه، واش حبيبي باه، هاك مليح باه، يا راه باه باه، راه باه باه بعيد راه. والله اني بلا صوت اني بديت نتقلق يا خو، دوك نطلق راسي خرا. بدل compte راكم، والله انا نبدل compte يا خو، نبدلو يا خو. شنو هذا يا خو؟ كونامي خبطتني gauche droite يا خو. استغفر زين joueurs شابين بصحتك يا خو. عاشك بلاصة تبع كي تمان تكسر. هافرت ندمت ديته لاعب GP خير منه. لا لا هافرت يا خو، هافرت والله كان هايل يا خو. كونامي قلت كونامي يا خو يتحكم في les joueurs، ماشي هو اللي مبعر. كونامي يا خو تنقص له. رونالدينيو هذا من النسخة تاع بوكري ومازال يكزيستي يا جدا. ما فهمتش انا، نساتو كونامي ولا مانيش عارف. ماشي سبحان الله. دوك هاد السيدة تنتق. خرا طيش. روح اندريك روح. اوه اندريك اول لمسه الكره بدمه. هيا الصون، هيا روح يا جدك، الشعب كاع وراك. روح روح نحيالو هايلة. هادو نحاو معليش صون معليش نخلفوها. هيا روح روح نيمار روح نيمار روح نيمار روح نيمار. يا بس نحب نفهم عفسه يا اخو. ال joueur تاعي دوك دخل deuxième mi-temps دخل راهو fraîche، كيفاش ما يقدرش يتريبلي ال défenseur؟ يا اندريك باصي هايلة اندريك الحرب يا محمد، هايلة اندريك. انا مدولي روبرتو كارلوس من ثاني فتحه. بصحتكم يا بصحتكم. بصحتكم يا اخو. درت تشكيله غير الاونلاين لحدات باه يخطيك السكريب. على قداش فتحت ال live؟ دوكا يا اخو. هذا هو الماتش الاول. اشري kit man باذن الله. اذا ما درت لكمش live غدوه سما ماشي kit man. طاح لي ستشكوف. بصحتك يا اخو يا رقوبه، الله يسلمك، العقوبة عليك ان شاء الله. CR7 يا اخو، صون لعبوا ماتش كامل ورد بدا خاتي نضمن لكم هاد السيد هذا اللي كتب هاد ال comment، نضمن لك يا اخو لو كان دخلتو انايا match complet يقول لك يا اخو دخلوا من دقيقة 60 وروح ورجع لي الخبر، ما يطيحش من العود، ما يطيحش من العود. والله ماني نتمسخر، خلاص ما امناك يا اخو، امنا كاع مأمنينك يا اخو. صون ما حبش يأمنك يا اخو، انا علاه شوف معاه صون. صون يا اخو على ميسي با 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 با, با. صون تيق لك ديرو فيه نتايا، هو موش دايرها في روحه. هايلة الصون، هايلة، روح روح. ياك حتى واحد يا اخو. نخاف نبلوكي والله، نخاف نبلوكي يا اخو، يمدولو يا ما جازج. حيمدوها له يلعب برك والله ما على بالو لحقاتو. والله اللعبة هادي اقسم بالله يا قاسي لازم تكون مكعب يا ليك شركب فيها، ليك شركب فيها. ها احتفالية، انت ايش راح تحتفل مع واحد هكذا؟ ها انت تكون تستنى فيها هكذا، هو هكذا، هو هكذا يجيني. لعبة تاع الزبل تاع الميكيات، اللعبة هادي اقسم بالله تاع الميكيات. ليك العب برك، ليك تينيس تجوز ليك حبيبي تجوز. شو الكارتي تاع دنيتو المنة ما جبدهاش، ما جبدهاش. اللعبة هادي ولا أروع أقسم بالله يا سفيان، الله يحفظك حبيبي. هادي لعبة والله لا تحبس المخ، تحبس المخ، تحبس المخ. يا اندريك يا اوف. هايلة روبرتو كارلوس يا اخو، هادي ما تشوف روبرتو كارلوس مطلي بالذكير. ليك عام باش يباسي، عام يعني نقولو باسي بلوكي بصدرو باش يبين لي بلي برازيلي هو، فاهم؟ يقدر يكون هذا يا اسمه. عيت وانا نكره مع هادو اللي ماشي يلعبوا، عيت وانا نكره مع نخسر معاهم. ليك مكاش كاع الحلول كاع تخبط. ليك يا كوستا كورتا وماركا ليبيت، واش حبيهم؟ قاعد بيا انا l'attaque تاعي كاع غايبة يا. روح صون يرحم لك الوالدين. على صون. يا صون نسى بالون، فات البالون، فات البالون. شو دوناروما جاتو الدودة، شو حب يخرج، شفت حب يخرج. شدك على روبرتو كارلوس هذا يا لطيف، واش راني سارق له دراهم يا خو شافي عليا يا بنادم. ليك يلاه عيط مع هادو يا خويا، فونطاجيوهم يا خويا يسهلوا له. ليك يا خويا عيط. شوف مع من خاسر، شوف مع التينيس يا خويا. شوف شو الخالوطه، شو الخالوطه، شوف شو الخالوطه، شوف 2 دقايق برك وانا متمدل. مش قادر نسيليكسيوني des joueurs. ليك دار لي كروشي تاع بلومي جاز. اندريك اندريك جو هايليك كمان. انا اللي مسيني كونترا معايا. اندريك حاب يلعب يا اخو، حلوف يا اخو الطفل هذا ما قدرتلوش يا اخو، 17 سنة يا مهينة او حاب يلعب. قال لك روح راك ناجح. شو اندريك، شو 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 شو. با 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 با، oui oui. اعطيه طفل صغير مسكين يا خو، اعطيه ماركي يا خو، خليه يماركي. روح اندريك، اوه يا اندريك، oui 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 oui. كيش عطاه السيد، كيفاش طاح زق. راه يا ودي 17 سنة مرغ بيك الارض، ماشي قالك تشوف برك عندك قيمة. هاي اندريك، اندريك.